حبيب. احنا ملي طاحت الشتاء هذه راه الواد هذا فيه قليت قابيين، سمعت؟ طاحت الشتاء الاولى حنايا قريب يخرج لينا الواد هذا، الشتاء هذا اللي فات عيطنا للحماية تاع المدينة ما جاوش لينا، وها هو طاح لنا طفل في عمره 16 سنة، عيط لهم خويا في ال portable، عيا يعيط والو ما جاوش حتى 3 سوايع، 3 سوايع الجدارميه جاو الاولين، بصح الحماية 3 سوايع ما جاو حتى طفرت، ها حتى طفرت، حتى مات الطفل، حتى مات.